امرأة لم تتزوج، ولكنها رزقت بطفل عمره 5 سنوات اسمه قاسم. عاشت هذه المرأة في بيت أخيها، وفي أحد الأيام جاء أخوها الآخر وأراد أن يخرجها من البيت بحجة أنها امرأة ضعيفة، فطردها بالقوة. حاولت أن تدافع عن نفسها لكنها لم تستطع، فخرجت هي وابنها الصغير الذي لم يكن يرى سوى بعينيه فقط. خرجت من البيت وهي لا تدري إلى أين تذهب، فهي امرأة لا قوة لها ولا ملجأ. فذهبت إلى إخوتها وجلست عندهم أياما، ولكنهم أرادوا التخلص منها ومن ابنها، فزوجوها لرجل أرمل لديه ابنة وحيدة. تزوجت الرجل وعاشت معه حياة مليئة بالتمرد والقسوة. كان قاسيا جدا مع ابنها، يضربه بلا سبب ويشتمه ويجبره على الأعمال الشاقة، رغم أنه كان طفلا صغيرا. وكان الولد صامتا ينفذ ما يؤمر به، بينما أمه المسكينة تنظر إليه بعينيها، لا تستطيع فعل شيء ولا حتى الكلام. كانت تبحث عن مأوى، وحين وجدته رضيت بالمعيشة الصعبة. أما ابنة الرجل فكانت ترى ما يفعله والدها مع الولد، فكانت تشفق عليه وتذهب لتجلس معه وتحدثه. لكن الولد حين يتذكر القسوة والرعب من أبيها كان يقف صامتا ولا يلعب معها كثيرا. وفي أحد الأيام ضربه الرجل ضربا مبرحا بلا سبب، فبكى الولد بحرقة، بكاء صامتا لم تخرج منه كلمة، فقط عيونه كانت تذرف الدموع. وتركه الرجل تلك الليلة دون عشاء. وفي منتصف الليل كان الولد نائما على الأرض جائعا. خرجت ابنة الرجل من غرفتها واقتربت منه وهي تحمل الطعام في يديها، فنظر إليها الولد وهو صامت، لم يقل شيئا وأخذ يأكل. كانت الفتاة صغيرة وذكية، وكانت تهتم لأمره كثيرا. في صباح اليوم التالي أمره الرجل أن يذهب إلى الحديقة وينظفها كاملة. ذهب الولد إلى الحديقة ليقوم بالتنظيف، فرأته الفتاة من النافذة، فذهبت تركض إليه وصارت تساعده في التنظيف. وبعد الانتهاء صاروا يلعبون سويا. رآهم الرجل من النافذة فنادى ابنته لتدخل إلى البيت. سمعت البنت كلام أبيها ودخلت، ثم جلس الرجل أمام زوجته وقال لها: ابنك هذا لا يؤتمن على ابنتي، أنا أخاف عليها، إنه طفل خبيث وأخشى أن يعتدي عليها، سأخذه إلى عمه ليكفيني شره. قالت له زوجته: اتركه هنا، إنه طفل صغير ربما ينفعنا ونستفيد منه في الأعمال. قال: لا أريده هنا في البيت، أخاف عليهما، أخاف منه من الآن. ثم نظر إلى الولد وناداه، فتقدم إليه، فقال له الرجل باتهام: ماذا كنت تريد أن تفعل بابنتي أيها الخبيث؟ قال الولد: لم أفعل شيئا. تقدمت البنت وقالت: كنا نلعب يا أبي. صرخ أبوها في وجهها وأدخلها الغرفة، ثم أمسك بالولد من يديه وأخذه إلى عمه. كانت أمه فقط تنظر إليه بعينيها، لا تستطيع أن تفعل شيئا. أوصله الرجل إلى عمه وقال: خذ ابن أخيك هذا، فقد أراد أن يعتدي على ابنتي. استغرب العم ونظر إلى الولد في صمت. وعندما رجع الرجل إلى بيته سألته ابنته وهي تبكي: أين قاسم يا أبي؟ قال: لقد رحل يا ابنتي بعيدا ولن يعود. بكت البنت وقالت: لماذا يا أبي؟ كنت ألعب معه فقط، لماذا طردته؟ مرت الأيام وحملت المرأة وأنجبت ولدا اسمه قيس. وبعد سنوات توفيت المرأة، فتزوج الرجل مرة ثانية، ولكن هذه المرة لم يرزق بأطفال. ومع الأيام كبر قيس